نعم. يعني أنا أستأذنك إن أنت تأذن لي إن شاء الله نحن نبدأ وإلا ننتظر. شغله أي أمر، فبذلك أنه لم يتصل، يمكن أنه يتصل في أقرب وقت ممكن. ما هو السبب؟ لا أدري. شيخ، الطلبة يسلمون عليك تحية مسنونة. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. ممنون أنتم، مباركة. نعم، ولك أيضا، ولكم بالمثل. فلنبدأ. جزاكم الله. نبدأ هذه الحفلة. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن من غاية الفرح والسرور والبهجة والحبور أن إدارة حركة تكوين البيئة العربية تسعد اليوم بعقد حفلتها الأولى التاريخية التذكارية تحت رعاية الشيخ حماد الكريمي الندبي حفظه الله ورعاه. ومما يزيد حفلتنا هذه اهتزازا واعتزازا أن الأستاذين الكريمين المثقفين في اللغة العربية الشيخ عزيز الرحمن الإشاعتي حفظه الله ورعاه، المدير للمعهد الإسلامي العربي لعموم دولة نيبال، والأستاذ الشيخ إمام الدين الصديقي حفظه الله ورعاه نائب المدير للمعهد الإسلامي العربي لعموم دولة نيبال، شرف هذه الحفلة بقدومهم الميمون وشهودهم المسعود. أيها الحاضرون، إننا استمعنا اليوم في هذه الحفلة هدفا إلى الاستفادة من ضيوفنا المبجلين وشيخنا الأديب الأريب الشيخ حماد الكريمي الندبي حفظه الله ورعاه. فنحن قبل أن نبدأ هذه الحفلة نرى من المناسب أن نقدم إليكم تعريفا وجيزا بالمعهد الإسلامي العربي لعموم الهند ونيبال، الذي نال من العلماء والأدباء والمثقفين في اللغة العربية في العالم كله إعجابا وتقديرا بهذا المعهد. هل تعرفون أن هذا المعهد ما هو خلفيته وما هي حقيقته أيها الإخوان والخلان الأعزاء؟ إن المعهد الإسلامي العربي هو معهد فريد من نوعه، هو معهد أسسه الأستاذ الأديب الأردي الأريب الشيخ شرف عالم الكريم القاسم حفظه الله ورعاه، وكان يهدف في تأسيس هذا المعهد إلى إيقاظ الوعي الصحيح الديني والاهتمام بتوسيع روعة اللغة العربية على مستوى الهند كلها. وتم تأسيس هذا المعهد قبل اليوم بأكثر من 10 سنوات. من المعلوم أن هذا المعهد الإسلامي العربي قد حصل على إنجازات هائلة جليلة في أقل مدته. ومن إنجازات هذا المعهد أنه خرج وأنه أنجب الشهرية المختلفة عددا هائلا من الأدباء والمتخرجين والمثقفين في اللغة العربية، من أمثال الشيخ عزيز الرحمن الإشاعتي، ومنهم الشيخ إمام الدين الصديقي حفظه الله ورعاه، ومنهم الأستاذ پرویز الندبي حفظه الله ورعاه، وأمثال هؤلاء الأدباء الذين يفتخر بهم الجيل الجديد، ونحن على مقدمتهم الذي يفتخر بهؤلاء الأمثال الأدباء المثقفين في اللغة العربية.
أيها الإخوة، إنما الوقت يقتضي منا الاختصار والإيجاز في الكلام، فلا نريد أن نطيل عليكم الكلام، ونحن نتقدم إلى الأمام، ونحن نتقدم إلى ونحن نريد أن نتقدم بمرحلة هذه الحفلة الميمونة التذكارية. فأريد أن أبدأ بهذه الحفلة بتلاوة شيء من القرآن الكريم، ولذلك أدعو الأخ الطالب محمد أسامة أن يأتي المنصة وليتلو شيئا من القرآن الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را، تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. صدق الله العظيم. ما شاء الله وبارك الله فيه. ما أحلى الصوت وما أجمل التلاوة. بعد تلاوة القرآن الكريم أريد أن أتوجه إلى الهدف الأصيل الذي تهدف إليه هذه الحفلة التذكارية بحضور هؤلاء الضيوف المكرمين الكرام المبجلين، الأستاذ عزيز الرحمن الإشاعتي، ونحن لا نزال في انتظار شديد للأستاذ إمام الدين الصديقي ورئيس هذه الحفلة الكريمة المسعودة الشيخ حماد الكريمي الندبي. إن شاء الله هو سيأتي وسيحضر ويشرفنا بحضوره الميمون وكلماته النيرة الناصحة. أيها الإخوان، في بداية هذه المرحلة لتقديم الكلمات الناصحة وتقديم الكلمات الراشدة، أولا أوجه الدعوة إلى أستاذنا الفاضل الشيخ عزيز الرحمن الإشاعتي حفظه الله ورعاه، المدير للمعهد الإسلامي العربي لعموم دولة نيبال، فليتفضل مشكورا وليشرفنا بكلماته المفيدة النافعة. الشيخ على المنصة. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه قرآنا عربيا، وقال بلسان عربي مبين. فقبل كل شيء أتوجه إلى الله الملك العزيز مبتهلا متزرعا خاشعا حامدا شاكرا على آلائه المتواصلة ونعمائه الشاملة، ومن نعمه الجليلة التي لا تعد ولا تحصى ولا يأتي عليها الحصر أنه جعلنا من محب اللغة العربية وأدبها، وتفضل علينا ومن يتقطع صوتك، بل لا يصل إلينا صوتك. ماذا حدث؟ ماذا يصل حدث؟ الصوت أم لا؟ نعم، كان يتقطع، كان الصوت يتقطع. نعم. الصوت
تفضل علينا بمنه وكرمه وإحسانه أنه أتاح لنا هذه الفرصة النيرة، هذه الفرصة القيمة، أننا قمنا بالحوار والنقاش والمناقشة فيما بيننا وبين إخوتنا الراغبين في اللغة العربية والشاقها على هذه اللغة الحبيبة النامية الراقية. فأرحب بكم ترحيبا حارا من أعمق أعماق القلب على أنكم قد شاركتم وحققتم المشاركة في هذا البرنامج الدوري لحركة تكوين البيئة العربية عبر الإنترنت في ساحة وحرم أزهر الهند وأم المدارس دار العلوم ندوة العلماء لخنو. فهذه هي المشاركة وهذا هو الحضور الذي قد صدر منكم، وإنكم قد قمتم بهذا الحضور. فهذا ينبعث منه أن لكم شوق ورغبة وحماسة في الحصول على هذه اللغة العربية. إخوتي الأكارم، كما نحن نرى بأم أعيننا وكما نعلم علما جما ونطلع اطلاعا واسعا على أن اللغة العربية هي من أحلى اللغات وأنداها وأجملها وأزكاها، ولها مكانة مرموقة في الشريعة الإسلامية. كما نحن نقرأ ونطالع الكتب المسجلة المسطورة التي كتبها رجال العلماء والكتاب والمؤرخون الذين لهم وله نبيل في الرغبة في اللغة العربية. فليس أحد منا ينكر فضيلة اللغة العربية، فتزداد أهمية اللغة العربية، خاصة أن هذه اللغة هي العربية لغة إسلامنا، وهذه اللغة هي لغة إسلامنا ولغة الله تبارك وتعالى ولغة الرسول. وحينما نحن ندخل الجنة إن شاء الله وحقق الله دخولنا الجنة، فنتكلم ونتحاور ونناقش فيما بيننا في هذه اللغة العربية. نحن الطلاب، من حيث أننا طلاب، علينا أن نهتم بهذا الجانب اهتماما بالغا ونركز جل عنايتنا الكاملة إلى هذا الجانب، ونجند جل أوقاتنا وجل طاقاتنا في الحصول على هذه اللغة العربية. كما تجب ويجب الحصول على هذه اللغة العربية على كل فرد من أفراد المسلمين. هناك ليس أحد مسلم إنه ينكر وإنه يستغني عن الحصول على هذه اللغة العربية، ولكننا الطلاب نقرأ الكتب العربية كلها مسجلة باللغة وبهذه اللغة، سواء كانت أي كتاب مسجل في فن النحو، ولكنه مسجل ومكتوب ومسطور في هذه اللغة، والصرف والبلاغة والمنطق والفلسفة والحديث والتفسير وأصول التفسير والفقه وأصول الفقه وما إلى ذلك من الفنون كلها. الفنون كلها هي قد تشتمل على هذه اللغة العربية. لماذا نحن نكتب هذه الكتب؟ ولماذا نحصل على هذه اللغة العربية؟ لكي نحن نفهم وندري أن هذه هي الفنون كلها هي ترشدنا إلى فهم الكتاب والسنة. نقرأ من الصفوف البدائية، خاصة كما نحن يعني في مدارسنا في الدراسات البدائية، ماذا نحن نفعل، ماذا نحن نقرأ وماذا نحن نقول. هذا الصف الإعدادي العربي، هذا الصف الأول العربي، وما إلى ذلك من هذه الصفوف العربية. نحن نقرأ فيها كتب كثيرة لكي ترشد هذه الكتب ولكي ترشدنا هذه الفنون كلها
إلى فهم الكتاب والسنة. فمن حيث أننا طلاب، ومن حيث وبصفة أننا علماء، وبصفة أننا ورثة الأنبياء، قد تزداد أهمية هذه اللغة العربية، وعلينا أن نركز جل عناياتنا إلى هذا الجانب. وحينما نحن نبدأ مسيرتنا العلمية، فماذا نحن نفعل، وماذا نحن نتقدم، وماذا نحن نتفوه ونقول؟ يصل صوتي؟ نعم يصل صوتي. ماذا نقول؟ أننا نريد أن نتكلم باللغة العربية خاصة، ولكننا حينما نحن نقوم بالتكلم بهذه اللغة العربية فماذا نحن نفعل؟ نحن نقف ونحن نصير حيرانا، وكل منا يصير شارد البال وحائر الحال. فماذا يقول؟ أريد أتكلم بهذه اللغة العربية، ولكن حينما أنا أبدأ أتكلم باللغة العربية فلا أجد أي لغة ولا أجد أي فرصة، أي تعبير وأي كلمة أعبرها عما يجيش في قلبي. فماذا نحن نفعل؟ فعلينا أن نهتم إلى هذا الجانب. الحديث المفوض إلي خاصة أني أقدم أمامكم المحاور الأساسية لتعلم اللغة العربية. يعني ما هي المحاور وما هي الأمور المهمة التي حينما نحن نهتم بها ونراعيها مراعاة حق المراعاة، فإن شاء الله سنحن ننجح في هذا السبيل. فاعلموا أيها الإخوان أن لابد لتعلم أي لغة العربية، لابد لتعلم أي لغة العربية من 4 أمور و4 عناصر. هناك عناصر 4، فعلينا أن نصغي أذاننا إلى هذا. عناصر عربية، عناصر 4. ما هي؟ الأول القراءة، والثاني الكتابة، والثالث التحدث، والرابع الاستماع. القراءة، الكتابة، التحدث، والاستماع. فهذه هي العناصر 4 حينما نحن نهتم بها ونركز عنايتنا الكاملة إلى هذا الجانب وإلى هذه العناصر 4، فإن شاء الله نحن نفوز وننجح ونحقق نجاحنا وفوزنا وفلاحنا في هذا الصدد أيضا وفي هذا السبيل أيضا. ما معنى القراءة؟ القراءة حينما نحن نريد أن نتعلم خاصة هذه اللغة العربية، وهي اللغة خاصة اللغة العربية، فعلينا أن نطالع الكتب العربية. الكتب العربية نطالع. هناك طالب إنه قد أخذ، يعني في مدرسة أخذ كتابا عربيا، ومع أنه طالب مبتدئ، يعني إنه في بداية الدراسة وإنه في الصف البدائي، أخذ كتابا زخيما، كتابا قد كتب فيها التعبيرات المختارة، وقد كتب فيها ألفاظ الرائعة ولغات مختلفة. وحينما هو أخذ يطالع ذلك الكتاب فصار شارد البال. وماذا قال؟ لا يمكنني أن أطالع هذا الكتاب. لماذا؟ إنك الأستاذ إنك قلت أني يعني أن أطالع أي كتابا عربيا، وهذا الكتاب إني أخذته وبدأت المطالعة فلا أفهم. كيف نحن نفهم؟ نحن من الطلاب المبتدئين، فعلينا أن نطالع الكتب المبتدئة، الكتب التي ترشدنا إلى التكلم في البداية. هناك أدباء مهارة بارعة جدا، وإنهم قد كتبوا وألفوا كتبا كثيرة بالعربية. فماذا نحن نفعل؟ في البداية نريد أن نطالع تلك الكتب، فهذا هو ليس نجاحنا، بل نحن بخسران مبين. فهذا القراءة. والثاني الكتابة. ما نقرأ وما نطالع علينا أن نسجل ما نطالع في كراريسنا.
خاصة نحن نكتب اليوميات، وهذه هي اليوميات وهي ترشدنا إلى البراعة في هذه الحصول في هذه اللغة العربية. الثالث ماذا؟ التحدث. نقرأ ونكتب، وحينما نقرأ ونكتب فهذان الأمران هما يرشدان إلى التحدث فيما بيننا. خاصة الرابع الاستماع. يعني نحن نستمع إلى المحاضرات القيمة التي قدمها ويقدمها العلماء بهرة وعلماء ماهرة. يمكن أننا نستمع إلى هذه الكلمات وإلى هذه اللغة، يعني إلى الكلمات المسجلة وإلى الكلمات بالعربية عبر الإنترنت بيوتيوب. نحن الطلاب نستخدم الجوال ونستخدم استخداما سوءا ولا نحسن الاستخدام، وحينما نريد أن نحسن الاستخدام للجوال فعلينا أن نستمع إلى المحاضرات وإلى الكلمات وإلى الخطب العربية وإلى المحادثات والمناقشات وما إلى ذلك من الكلمات ومن الفيديوهات التي هي ترشدنا إلى التكلم وإلى تعلم اللغة العربية. شيخ، هناك طلبتنا لديهم أسئلة أعدوها ونشأت في أذهانهم، وكانت تنشأ في أكثر الأوقات في أذهانهم، فكلفتهم بأن يكتبوا ويطرحوها إليكم حتى تجيبوا عن تلك الأسئلة التي سيطرحوها إليك. فمن فضلك أن هؤلاء الطلبة إن شاء الله سيطرحون إليك أسئلتهم فردا فردا، وأنت تشرفنا بالأجوبة عن هذه الأسئلة. هذه المرحلة. نعم. أولا، هل لديك أي سؤال؟ من لديه سؤال؟ نعم، أي سؤال؟ هناك لدى كل طالب سؤال يطرحه إليك، وإن شاء الله أنت تفضلنا وتفضل هؤلاء الطلبة بالإجابة عن هذه الأسئلة. فنحن نبدأ إن شاء الله. سأحاول محاولة جادة إن شاء الله. أشتاق إلى هذه الأسئلة المهمة. نعم. نعم، آصف. اسمه آصف من مديرية أريا بولاية بهار. لديه سؤال. نعم، اقرأ. فيما نجلس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. حينما نجلس لقراءة كتبا لا نستطيع أن نتخذ التعبيرات من الكتب. لا أستطيع. يعني سؤال هذا الطالب أن الطلبة عندما يجلسون لقراءة الكتب ولمطالعة الكتب فيشتغلون بمطالعة الكتب، ولكنهم لا يعلمون ولا يدرون كيف يقتبسون التعبيرات الجيدة من خلال مطالعة الكتب. ما هي كيفية الاقتباس؟ يعني اقتباس التعبيرات من خلال مطالعة الكتب. سؤال مهم جدا. والتجويد ما هذا؟ حينما نحن نريد أن نطالع أي كتاب فعلينا أن نحل ونقوم بحل العبارة نحويا وصرفيا، يعني لا نكون ولا ندخل في بحر عميق في النحو والصرف وندقق ونحقق ماذا. فقط أولا نحن نقرأ وفقط بقراءة طارئة، ثم بعد ذلك حينما نحن نجد هذه الجملة هي ما وجدتها حتى الآن، فهذه الجملة هي نحن إن شاء الله هي تعجبنا، وهذا هو إن شاء الله سنحن نقوم بهذه بهذه الأمور، فنحن نجتنب ونحن ننتخب التعبيرات المفيدة. عامة حينما نحن نطالع أي كتاب فماذا نحن نفعل؟ حينما نجد أي لفظ وأي عبارة وأي جملة فنحن نريد أن نحفظها. لا، هذا يعني أي جملة نحن نجدها في أول مرة، يعني ما وجدناها في أي وقت من الأوقات الماضية، وهي نحن ننظر إليها نظرة الإعجاب والتقدير، فهذا هو نقتبس
نحن نستخدم تلك الجملة وذلك التعبير في الكلمات التي هي تصدر منا، وإن شاء الله سنحن نستفيد منها. نعم. السؤال الثاني، هل لديك سؤال؟ نعم، اقرأ. هذا الطالب اسمه محمد أبرار، ينتمي إلى مديرية بستي بولاية أتر براديش، يتعلم في السنة الرابعة العالية من الشريعة. هذا من رفقائي في الدرس. سؤاله. نعم. السلام عليكم شيخ. عليكم السلام. قرأنا كثيرا من القواعد النحوية والصرفية، ولكننا لا نستحدثها حين تكلمنا باللغة العربية، وهذا ما يمنعنا كثيرا من الرغبة فيها. يعني سؤاله، يعني نحن الطلبة كثيرا ما نحن نحفظ ونحن نتعلم القواعد من النحوية والصرفية، ولكننا لا نستحضرها عندما نحن نطالع الكتاب، وعندما نحن نجلس لكتابة العربية ولقراءة الكتب العربية، نحن لا نستحضر القواعد التي كنا تعلمناها. ما هي الأسباب؟ في البداية حينما نحن نتعلم ونقرأ القواعد النحوية والصرفية، ففي البداية لا نتفكر لماذا نحن نقرأ هذه القواعد النحوية والصرفية، فقط نقرأ رسما. يعني هناك طالب إنه يدخل في صف ويقرأ رسما وإنه لا يتفكر، وإنه لا يحاول أي محاولة في استخدام تلك الجمل وفي التطبيق، يعني في تطبيق الكلمات التي هي تصدر من فمه. وحينما نحن نقرأ أي قاعدة، الصوت غير واضح. لا، نعم. الصوت يتقطع، لا نكاد نفهم ما تقول. ماذا حدث؟ يصل صوتي كاملا؟ صوتك غير واضح، لا يصلنا بوضوح. الآن يصل صوتي كاملا إليكم؟ نعم، صوت واضح. نقرأ القواعد النحوية والصرفية، فهمت؟ وفي البداية لا نهتم بتطبيق تلك القواعد فيما بين الكلمات التي تصدر منا. وحينما نحن نطبق تلك القواعد على الكلمات وعلى الجمل التي هي من جانبنا ومن قبلنا، يعني على الفور، فنحن نجد هذه القواعد مستمرة أثناء التكلم. يعني على سبيل المثال قرأنا قواعد كثيرة وقرأنا جمل كثيرة مسجلة مكتوبة في الكتب النحوية والصرفية، ولا نستخدمها ولا نطبقها في الكلمات، يعني على الكلمات التي حينما نحن يعني نتكلم. وحينما نتكلم فنحن إن شاء الله سنجد هذه القواعد مستهزرة. فعلينا أن نمرن، يعني التمرين إن شاء الله هو يرشدنا إلى التكلم باللغة العربية بكل صراحة متكاملة. نعم، فهمتم؟ نعم، واضح. وهناك سؤال آخر، يعني لكل طالب سؤال إن شاء الله سيطرحه. يحضر الأستاذ، قد حضر الأستاذ، فبذلك نحن نتقدم إلى حضوره وإلى شخصيته، إن شاء الله سيفيدنا بنصائحه الغالية. ما شاء الله، قد حضر أستاذنا الفاضل الأديب الأديب الشيخ حماد الكريمي الندوي حفظه الله ورعاه، رئيس هذه الحفلة. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف الحال شيخنا؟ الحمد لله بخير وعافية، وكيف أنتم؟ الحمد لله نحن بخير والعافية، ونحن نرحب بكم ترحيبا حارا جياشا من سويداء قلوبنا، ونحن ما شاء الله نعتز بحضورك الميمون. أي نعم، شكرا لكم وجزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. عفوا ومعذرة على
التأخير في الحضور والمشاركة، وذلك لسبب، وأقدم إليكم كلمات العفو والمعذرة. وكم وقت مضى على بدء الحفل؟ قد مضى على بدء هذه الحفلة أكثر من 30 دقيقة. أي نعم. فماذا مضى إلى الآن؟ ما هي النشاطات التي قمتم بها؟ كان قبل حضورك في هذه الحفلة الشيخ عزيز الرحمن كان يقدم إلينا الكلمات حول الموضوع المحدد. نعم. وكان يجيب عن أسئلتنا عن الأسئلة التي طرحها هؤلاء الطلاب. نعم. شيخ، هناك شيخ موضوع، لأن الموضوع كان محددا بالنسبة لك، فنحن نشتاق إلى الاستماع إلى الكلمات القيمة التي أنت تقدمها إلينا، ونحن نتمتع بالاستماع إليها. صار غير متصل الشيخ يمكن. شيخ انقطع؟ يمكن هذا. هناك مشكلة للإنترنت كما ولكن في مسقط عمان فلا يتصل. نعم حضر. عفوا، لا أسمع الصوت. شرفنا. شيخ صوتك واضح يصل إلينا بوضوح تمام. نعم. كم وقت عندي؟ نعم لدينا نحو 20 دقيقة. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها الإخوة، أولا أشكر الله تبارك وتعالى على أنه وفقنا بأن نتعلم اللغة العربية ونعلمها. واللغة العربية كما يعرف كل واحد منا أن لها علاقة كبيرة بشريعتنا الإسلامية وبديننا الإسلامي. وفي هذا الوقت المختصر لا حاجة إلى أن أذكر فضائلها وخصائصها وميزاتها وما تمتاز بها اللغة العربية، وأتقدم وأبين أمامكم شيئا مهما جدا، وهو علينا أن نفكر لماذا أهل المدارس الإسلامية والجامعات العربية هم يهتمون اهتماما بالغا باللغة العربية، خاصة في ديارنا الهندية. وهذه الديار والبلاد كما أنتم تعرفون أن هذه الديار والبلاد بعيدة نائية عن مراكز اللغة العربية من البلاد العربية. ومع ذلك أهل هذه البلاد وأصحاب الجامعات والمؤسسات في هذه الديار هم يهتمون اهتماما بالغا باللغة العربية، سواء كان في هذا الزمان أو في قديم الزمان. هل الصوت واضح لديكم؟ نستمع. نعم بحمد الله. نعم. ولا شك في ذلك أن المدارس الإسلامية والجامعات العربية لها مكانة مرموقة، ولها خدمات عالية وخدمات تستحق أن نقدرها حق قدرها، ولا شك في ذلك. والشيء الأصيل والشيء الأساسي في ذلك أن أصحاب المدارس الإسلامية والجامعات العربية خاصة في ديارنا الهندية هم يهتمون بتعليم اللغة العربية، ويركزون عنايتهم باللغة العربية وبتعليم اللغة العربية لهدف واحد، وهو هدف ديني.
هدف ديني. لا شك أن اللغات تستخدم وتتعلم، وأن الطلاب والراغبون في اللغات هم يتعلمون اللغات ويتكلمون بها، ولكن نحن أي في المدارس الدينية والجامعات الإسلامية نتعلم اللغة العربية لهدف واحد، وهو هدف ديني وهدف إسلامي. نعم شيخ، الصوت يصل. نعم، فهذا شيء واضح لا حاجة إلى مزيد من التفصيل، أننا نتعلم اللغة العربية لهدف ديني. ولذلك قبل سنوات حينما كنا نتكلم حول اللغة العربية وحول إنشاء المهارة فيها، فكثير من أصحاب المدارس كانوا يرون ويفهمون أن اللغة العربية يكفي لنا البراعة والمهارة حتى نستطيع أن نقرأ العبارة ونقوم بحلها، ولا يرون من الضرورة أن نتبرع في الكتابة ونتبرع في المحادثة ونتبرع في المهارات اللغوية الأخرى من النطق والمحادثة والكتابة وما إلى ذلك. ولكن بحمد الله عز وجل منذ سنوات، ولا شك أن ندوة العلماء لها أثر بالغ في هذه الحركة وفي هذا الأمر، أن ندوة العلماء وكذلك بعض المدارس الأخرى قدموا هذه الفكرة، أننا حينما نتعلم اللغة العربية فلا يكفي لنا فهم العبارة فقط وحل العبارات فقط، ولا يكفي لنا فهم الكتب الدراسية فقط، بل حينما نبذل قصارى جهودنا للغة العربية فمن المناسب أن تكون عندنا مهارة في النطق والمحادثة وفي الكتابة كذلك. وفي آخر الزمان كثير من علمائنا قد واجهوا صعوبات كثيرة ومشاكل وعراقيل وموانع وحجب وحواجز حينما سافروا إلى البلاد العربية وأرادوا وحاولوا أن يتكلموا باللغة العربية، فواجهوا الصعوبات الكثيرة. وفي هذا الوقت العالم كله صار كقرية صغيرة، ويمكننا أن نتواصل مع الآخرين سواء كان في أي ناحية من نواحي العالم أو ضاحية من ضواحي الدنيا، فيمكننا أن نتواصل معه ونتكلم معه ونتحادث معه. ففي هذا الوقت لا يكفي ولا يناسب لنا أن نكتفي بمهارة فهم العبارة وبمهارة الترجمة من اللغة إلى اللغة الأخرى، بل علينا أن نتقدم وتكون عندنا مهارة في النطق والمحادثة وفي إلقاء الخطب وكذلك في التعبير والإنشاء وفي الكتابة وما إلى ذلك. والآن هنا يظهر سؤال مهم جدا، وهو أننا لا شك ندرس عدة سنوات في المدارس العربية وفي المدارس الإسلامية ونتعلم اللغة العربية ونتقدم في مجال اللغة العربية، ولكن مع ذلك كثير من طلابنا هم يواجهون صعوبات ويواجهون مشاكل ويواجهون حواجز وموانع وعراقيل التي تمنع دوننا ودون اللغة العربية. فكثير من الطلاب عندهم ذخيرة كبيرة من المفردات، وكذلك عندهم معلومات عن القواعد ومعلومات عن استخدام الجمل، ومع ذلك حينما يتكلمون فلا يستطيعون أن يتقدموا بسرعة فائقة، أو حينما يريدون أن يكتبوا شيئا فهم يواجهون الصعوبة. فهذا الشيء في الحقيقة
لا أنا أقول بغير أي شك وتردد أن هذا الشيء الذي يواجه طلابنا ونحن أيضا نواجهه، هذا الشيء هو بسبب قلة الممارسة وقلة التمرن وقلة التدرب وقلة التقدم. فحينما نقوم بالممارسة والتمرن والتدرب فهذا الشيء سنتقدم في هذا الأمر وفي هذا المجال. كما نحن نرى أننا نقضي سنوات طويلة في رحاب المدارس الدينية، سواء كان من أي نظام أو أي نصاب أو أي مقررات دراسية، ولكن حينما نتخرج فكثير من طلابنا وكثير من أصدقائنا هم يرون أننا سنتبرع في اللغة العربية والأدب العربي بعد التخرج، حينما نلتحق بالتخصص وحينما نلتحق في أي مجال أو في أي قسم خاص بعد التخرج. ولكن أنا أقول، وهذا خلاصة الكلام، أننا لو نريد فنستطيع أن نتبرع في اللغة العربية والأدب العربي أثناء دراستنا، أي كما نحن حينما نتخرج فنكون علماء كذلك نكون أدباء بإذن الله عز وجل. ولكن هذا يحتاج إلى الممارسة، وهذا يحتاج إلى التدرب، وهذا يحتاج إلى التمرن. لا شك أن عندنا ذخيرة كبيرة من المفردات والتعبيرات والمصطلحات وما إلى ذلك من القواعد النحوية والصرفية والبلاغية والأدبية، ولكن هذا الشيء يحتاج إلى تركيب بعضها مع بعض وإلى ضم بعضها مع بعض حتى تكون عندنا أو يكون عندنا شيئا مهما وشيئا جيدا وشيئا مفيدا. فهذا هو، ولذلك أنا أهنئ أخانا الفاضل سفيان حفظه الله ورعاه وسلمه الله وبارك الله في عمره وعلمه وعمله. هو ما شاء الله قد شارك في دورتنا قبل سنوات وكمتعلم وكدارس، وتعلم واعتنى باللغة العربية وشارك كمدرب ومدرس كذلك، والآن هو يبذل جهوده لتكون البيئة العربية عامة ورائجة وشائعة في المدارس وخاصة في رحاب دار العلوم ندوة العلماء. وأنا أيضا قد سكنت هناك وتعلمت هناك وقضيت سنوات من حياتي، وأنا أعرف أن الطالب في المدارس الجامعات في المدارس الكبرى والجامعات الكبرى لا يستطيع أن يتبرع في أي موضوع إلا بعد مشقة وتعب وبعد ما يبذل قصارى جهوده. فهذه فرصة ذهبية وقيمة للذين يشاركون معه. فأنا أهنئكم على هذه الجهود المباركة، والشيء لا يفيد إلا بعد الاستمرار والمداومة. الشيء لا يفيد إلا بعد الاستمرار والمداومة والاستقامة. ولذلك الله تبارك وتعالى يقول: إن الذين قالوا ربنا الله لم يكتفي بهذا بل قال ثم استقاموا. فالاستقامة شيء ضروري. ولذلك سئلت عائشة رضي الله عنها عن عمل النبي صلى الله عليه وسلم، والسائل كان يفكر أن الجواب يكون في مقدار العبادة وفي كثرة العبادة، ولكن عائشة رضي الله عنها قد فهمت مراد السائل فلم يجب ولم تبين له كثرة العبادة ومقدار العبادة، بل قال كان عمله ديمة، أي النبي صلى الله عليه وسلم يعمل أي عمل فيعمل بالمداومة. ولذلك نحن نقول خير الأعمال أدومها وإن قل. ولذلك لعلكم قد سمعتم المقولة المعروفة والمثل المعروف: الاستقامة خير من 1000 كرامة، والاستقامة عين الكرامة، وما إلى ذلك من الأقوال التي تدل على الاستقامة والمداومة والمواظبة. فالشيء الأساسي في أي مجال وفي أي عمل هو الاستمرار والمداومة.
أنا أرجو بل أتيقن أنكم إن شاء الله عز وجل ستزدادون يوما بعد يوم، ستزدادون يوما بعد يوم. ولذلك كان فضيلة الشيخ نذر الحفيظ الندوي الأزهري رحمه الله رحمة واسعة، وهو كان أستاذي وكان المشرف على المعهد، كان يقول في كل خطابه وفي كل خطبته كان يقول: من استوى يوماه فهو مغبون، من استوى يوماه فهو مغبون، أي مغبون أي معناه مخدوع. وهذه قاعدة تجارية، أن التاجر حينما يكسب 10 روبيات في اليوم الأول ويكسب مثل ذلك في اليوم الثاني، فلا يراه في الفائدة والربح، بل يراه في الخسران والنقصان. فكذلك على الطالب أن يحاسب نفسه ويتقدم كل يوم، يتقدم كل يوم. لو حفظ مفردا واحدا فليحفظ 2، فليحفظ 3 4 5. لو كتب صفحة فليكتب صفحتين، لو خطب خطبة فليخطب خطبتين، وهكذا لو يستمر ويتقدم فإن شاء الله عز وجل سيكون له قصب السباق في مجال اللغة العربية والأدب العربي. وحينما يتخرج فكما يكون عالما كبيرا كذلك يكون أديبا بارعا وماهرا إن شاء الله عز وجل. واللغة العربية هي أساس العلوم والفنون، فحينما يكون الأساس متينا وقويا فالبناء يكون شامخا وقويا، وحينما يكون الأساس ضعيفا فالبناء يكون أضعف. هذا ما عندي وقد بينت لكم، فإن كان ما هو الصواب فمن الله الرحمن الرحيم، وإن كان من خطأ فمن نفسي والشيطان، وما توفيقي إلا بالله، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله، جزاكم الله. ما شاء الله، نحن استفدنا كثيرا، بل استفدنا أكثر مما كنا نتوقع. نحن نزيد حسنا وجزاك الله عنا حسنا. ومما يزيدنا غبطة وافتخارا أن أستاذنا الشاب الفاضل إمام الدين الإشاعتي حفظه الله ورعاه قد شارك هذه الحفلة، وقد شاركنا في هذه المجموعة من دولة قطر. نحن نرحب بخدمته ترحيبا حارا جياشا، نمتلئ من سويداء قلوبنا فرحة وبهجة وسرورا وحضورا. أولا نقدم إليه الترحيب والتحية المسنونة: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشيخ إمام الدين، هل يصل إليك صوتنا؟ وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نعم الحمد لله. نعم شيخ، كان الوقت كان حد الوقت إلى الساعة 6:30، ولكن لا نريد أن نحرم الاستفادة منك، ونحن نريد أن نستفيد منك في 5 دقائق، ونحن نشتاق إلى الاستماع إليك. فلتفضلنا بكلماتك المفيدة النافعة. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. إخوتنا البررة، أولا أرحب بكم ترحيبا حارا على أنكم تتذوقون باللغة العربية، وعلى أنكم تبذلون قصارى ما لديكم من الجد والاجتهاد للحصول على المهارة والبراعة والإتقان والإجادة في اللغة العربية الكريمة. فمرحبا بكم. وبعد ذلك أقدم كلمات الشكر والامتنان إلى الأخ الأستاذ سفيان غني على أنه لم يزل يبذل جهده المتواصل لترويج اللغة العربية، ويبذل جهده على أنفسكم. وبعد ذلك أريد أن أقدم إليكم بعض الكلمات والعبارات التي تفيدكم إن شاء الله تبارك وتعالى.
إخوتنا الأعزة، كما أنكم ستعرفون أن للحصول على المهارة والبراعة في اللغة العربية الكريمة طرق 4: القراءة والكتابة، النطق. الصوت غير واضح، لا نكاد نستمع ولا نفهم ماذا تقول. الصوت متقطع. نعم، كما أنكم ستعرفون أن للحصول على المهارة والبراعة في اللغة العربية طرق 4: منها الكتابة. هناك كما أنكم ستعرفون القلم أقوى من السيف، وإذا كان السيف سلاح الفرسان في أرض المعركة، فالقلم سلاح التلاميذ والباحثين في أرض الكتابة. وإنما انطباعات القلم ونقوشه طويلة البقاء وبطيئة الثبات، والقلم القوي يتحمل في طيه قدرة إحداث الضجة والفوضى في قصور الكفرة والفجر. والحاصل أن للقلم وكذلك للكتابة أهميات كبيرة في الشريعة الإسلامية أيضا، فهذه الأهميات والاحتياجات تدعونا دعوة إلى أن نقوم من منامنا الهادية وننهض من مضاجعنا المطمئنة المريحة، ونركز عناياتنا الخاصة إلى تلقى مهارته البالغة، ونبذل قصارى ما لدينا من المجهودات الجبارة والمساعي المشكورة، ونجنب جل قدراتنا وكل كفاءاتنا حتى نحرز قصبات السبق في هذا المجال. وهناك بعض الطرق علينا أن نداوم عليها. أولا أيها الإخوة، علينا المحافظة على المطالعة اليومية ولو كان صفحة أو صفحتين. المحافظة على المطالعة اليومية ولو كان صفحة أو صفحتين، فإن المطالعة تغذينا فكريا وعلميا وأدبيا، وترزقنا مبادئ قيمة، وتقوي قلمنا، وتحسن كتابنا، وتزودنا فهما وتعمقا، وتمهد لنا السبيل المناسب للرقي والازدهار. فإياكم التكاسل والتغافل في المطالعة اليومية والتقاعس عنها، ونعود أنفسنا أن نكتب كل يوم ولو أسطرا قليلا، ونسجل ما يخطر في أفئدتنا بعبارات من عندنا، وإن كانت سهلة خالية عن التعبيرات الجذابة، ونرسم جميع ما يحدث حولنا في حياتنا من الفوز والنجاح والفشل والتقاعس وما إلى ذلك، ونهتم بها اهتماما بالغا. فها هي إليكم أيها الأحبة من بعض ما جاد ذهني ووهبت لكم نفسي، فاغتنموها واحرصوا أنفسكم على مداومتها. وأدعو الله تبارك وتعالى أن يجعل هذا اللقاء لقاء مفيدا، ولقلة الأوقات أريد أن أختم كلامي بهذه الكلمات، وأدعو الله لكم
ولنا أن يجعلنا من المفيدين والمستفيدين والمتذوقين باللغة العربية ومن الخادمين لهذه اللغة الشريفة الكريمة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، بارك الله فيك. يمكن أريد أن الله أسأل يوفق صوتنا إليكم. ما شاء الله. شيخ سفيان يرسل صوتي إليكم. الله وعطيه أن هذه حتى شيء واحد. نعم شيخ، هناك بقي سؤال واحد أريد أن أوجه إلى أستاذنا الفاضل ورئيس هذه الحفلة الشيخ حماد الكريمي. أريد أن أطرح إليه السؤال وليزودنا بالإجابة عن ذلك السؤال، وبعد ذلك إن شاء الله نحن ننتهي بهذه الحفلة على الدعاء المأثور. شيخ متصل أم قد انقطع؟ شيخ رئيس هذه الحفلة. يمكن صار غير متصل، وبذلك شغل أو أي أمر. نعم لا بأس. شيخ هناك نريد أن نوجه هذا السؤال إلى الشيخ إمام الدين الصديقي الإشاعة. لا بأس إن شاء الله. الأستاذ الفاضل إن شاء الله أنا أوجه الأسئلة إليكما. نعم، سؤال مهم. كثيرا ما يتساءل الطلاب ويسألوني أيضا كيف نتقدم في الكتابة العربية، كيف نتقدم، وكيف نتنوع في الأخذ بالكتابة وبالأساليب المختلفة الرائعة. هذا هو السؤال المهم الذي يعني كثيرا ما نحن نواجه، وكثيرا ما يخلد ببالنا وبرأسنا هذا السؤال: كيف نتقدم إلى الكتابة العربية تقدما وازدهارا وتطورا؟ ما شاء الله، سؤال مهم جدا. هناك أمور مهمة، وأولا علينا أن نبدأ الكتابة. في بداية الكتابة نحن نخطأ ونتزل، ويعني تصدر منا أخطاء كثيرة، ولكن علينا أن نداوم على هذا العمل. كيف نحن نكتب؟ أولا نطالع أي موضوع، وبعد مطالعة ذلك الموضوع علينا أن نستحضر الكلمات التي هي خلاصة مطالعتنا في أذهاننا. حينما نحن نجد هذه الكلمات مستحضرة في أذهاننا، فنأخذ القلم ونكتب يعني الكراريس. في البداية حينما نحن نقوم بالكتابة فنجد أي كثير ولا نجد أي لفظ، فعلينا نداوم على هذا العمل. يعني في بداية اليوم يمكن لنا أن نكتب فقط سطرا أم سطرين أم 3 أسطر وما إلى ذلك. يعني هذه هي الكلمات هي يعني تكون إن شاء الله تكون صحيحة وموفقة على القواعد النحوية والصرفية. نحن نداوم على هذا العمل، ونحن نقدم لتصحيح ولتفحيص هذه المقالة وهذه الكتيبة إلى أساتذتنا، فإن شاء الله إنهم يرشدنا إلى الصواب الصحيح وإلى الجادة المستقيمة في هذا الصدد. هناك أخطاء كثيرة يعني أثناء الكتابة في البداية، ونحن نتعلم من الأخطاء، يعني نحن نتعلم من الأخطاء التي هي قد الأستاذ إنما هو يركز عنايتنا إلى هذا الجانب. فحينما نحن نتعلم من هذه الأخطاء وإن شاء الله نحن ننجح في هذا الصدد إن شاء الله. يكفي. جزاكم الله أحسن الجزاء.
وبارك الله فيك. نحن نقدم إليكم الشكر والامتنان والتقدير على أنكم فرغتم لنا أوقاتكم القيمة الثمينة، ونحن زودتمونا بالمعلومات الثمينة الذهبية التي إن شاء الله ستكون لنا منارا للتقدم والتطور والازدهار في مسيرنا وفي مسيرتنا العلمية. ونحن نقدم خاصة الشكر والامتنان إلى صاحب رئاسة هذا الحفل الكريم التاريخي الشيخ حماد الكريم الندبي، أنه فرغ لنا وقته الثمين القيم مع أشغاله الكثيرة ومع أشغاله القيمة. نحن ندعو له أن يبارك الله فيه ويبارك في مجهوداته وعملياته، ووفقنا الله تبارك وتعالى للعمل بما قدم لنا من الكلمات الناصحة المفيدة، ووفقنا الله تبارك وتعالى للاستمرار والمداومة على العمليات العربية والنشاطات الدراسية التي نحن نقوم بها كل يوم على منهج المعهد الإسلامي العربي. بارك الله فيكم. أي نعم. في الأخير أنا أريد أن أبين أمامكم أن هذه تجربتنا الأولى، وسنستمر إن شاء الله، وتكون هناك جلسات وحلقات حول الموضوعات المختلفة. واليوم أنا مشغول جدا لأنني اليوم على استعداد للسفر إلى الحرمين الشريفين، وبكرة سأسافر إن شاء الله. فألتمس منكم الدعوات، وسنلتقي إن شاء الله هكذا في المرات الأخرى وفي الجلسات الآتية إن شاء الله عز وجل. شيخ، نحن نلتمس منك أن تدعو لنا في الحرمين الشريفين، أن يتقبل الله منا مجهوداتنا ويتقبل منا. آمين آمين يا رب، وجزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. جزاكم الله أحسن الجزاء، وجزاكم جميعا عن هؤلاء الطلبة وعني أيضا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خير. السلام عليكم ورحمة الله. نلتقي فيما بعد إن شاء الله. فرصة سعيدة إن شاء الله.